السلام عليكم، معكم منير شبوة، أستاذ اللغة الفرنسية. اليوم إن شاء الله ندخل في ال projet 2 بإذن الله، اللي هو le texte argumentatif ولا le débat d'idées. Alors, texte argumentatif معناتها النص الحجاجي، و débat d'idées معناتها حوار أفكار ولا نقاش تاع أفكار. Donc un débat هو نقاش، أنت تمد راي ديالك وأنا نمد راي ديالي ونتناقشوا فيه، وراح يكون تاع فكر، d'accord؟ Donc c'est un débat، راح يكون un dialogue بيني وبينك هكذا، صح؟ دوكا nous allons voir les types de textes argumentatifs. شنو هما les textes argumentatifs اللي يطيحوا عندنا؟ En général ثلاث انواع تاع textes argumentatifs يطيحوا. اول حاجه عندنا le plaidoyer. Le plaidoyer هذا يكون نص، في النص هذا تكون فيه une seule thèse، thèse وحده. واش معناتها une thèse؟ Une thèse معناتها راي، l'opinion، point de vue، l'avis. تكون une seule thèse. Donc كي نقول thèse، opinion، point de vue، avis، c'est la même chose، ce sont des synonymes مرادفات هكذا. Avis، une opinion، un point de vue ou une thèse، c'est la même chose، كيف كيف. Alors في ال plaidoyer يكون في النص رأي واحد، و l'auteur، الكاتب في النص هذاك يكون يدافع عليه، donc il est pour، راهو مع. عندنا le réquisitoire. Réquisitoire واش معناتها؟ Réquisitoire كيف كيف، نص رأي واحد، كيف كيف كيما ال plaidoyer، رأي واحد، une seule opinion، mais هنايا l'auteur يكون contre، الكاتب يكون contre الراي هذا، contre le point de vue هذا. Donc plaidoyer، réquisitoire. وعندنا le texte dialectique. Dialectique معناها الجدلي. عندنا deux points de vue، عندنا رايان. وشنو هما هاد les deux points de vue؟ واحد pour، واحد contre. Donc deux thèses، وحده pour، وحده contre. راني مع وضد، ولا ماشي انا راني مع وضد. النص راح يكون كيفاش؟ راح يكون الكاتب اللي يكتب هذاك النص راح يمد لنا الاراء، les points de vue، les opinions تاع ال pour، ويزيد لنا les opinions تاع ال contre. معناتها يعطينا les deux points de vue، كيما في الفلسفه، نص جدلي، d'accord؟ Très bien. Alors نرجعوا شويه مع le texte dialectique، خاطر le plaidoyer و le réquisitoire راهو باين، راي مع، راي ضد. في ال dialectique كيفاش راح نلقاو le texte؟ اول حاجه راح نلقى le texte كيما راكم تشوفوا لهنايا en 5 parties، خمس اجزاء. Alors الجزء الاولاني هي l'introduction. Alors في l'introduction، في المقدمه، واش راح نلقى؟ راح نلقى le thème. Le thème هو le sujet traité، le thème هو الموضوع، d'accord؟ معناتها كي يقول لك relève، يعطيك سؤال يقول لك استخرج، relève du texte le thème de ce texte، تروح l'introduction، تروح المقدمه. هذا في اغلب الاحيان تروح للمقدمه تلقى le thème اللي هو الموضوع. ما تخلطوش بين le thème و la thèse. Le thème هو الموضوع، الفكره العامه. La thèse هي الراي، la thèse هي الراي، d'accord؟ Alors numéro 2، هذا كاين عندنا او عندنا le thème. مور le thème، numéro 2، راح تكون عندي la thèse. La thèse الراي، est-ce que راني مع ولا ضد؟ Alors راني مع، je suis pour، je suis avec. ومن بعد عندي مور الراي عندي les arguments. Les arguments هما الحجج. Les arguments. مور les arguments عندي les exemples. عندي les exemples. من بعد شويه نعاودو نقولوا les arguments، les types d'arguments. عندي les exemples. Alors كملنا مع la première thèse. الكاتب هضرنا على le sujet، على الموضوع. ومن بعد هذيك عطانا l'idée, la thèse, l'opinion, le point de vue, l'avis اللي هما الراي تاع اللي راهم pour. كمل عطانا les arguments, les exemples. حنا قلنا في ال texte dialectique عندنا deux thèses. واش راح يدير دوكا؟ راح يدير لنا la deuxième thèse. قبل ما يدير la deuxième thèse, في numéro 3 راح يدير لنا une transition. Une transition معناتها راح يدير لنا يخرجنا من la thèse numéro 1 ويدخلنا في la thèse numéro 2. يقولنا oui صحيح الراي هذا الاولاني راهو مقنع، صح يقول لك كاين راي واحد اخر لازم تاني نسمعوا له، لازم تاني نعطوا له فرصه باش يسيي يقنعنا. Donc هنا هذه هي la transition، شغل un pont، جسر d'un côté à l'autre، معناتها ندوزو عليه القنطره القنطره هكذا. هاد la transition يخلينا نقولوا يقول l'auteur mais il existe un autre point de vue qu'il est nécessaire d'étudier ou d'analyser. Numéro 4. Numéro 4, ندخل directement في الرأي الثاني، في le deuxième point de vue. Le deuxième point de vue ولا نسميها l'antithèse. L'antithèse, anti, ضد، antithèse. Anti الرأي الأول، l'antithèse. كيف كيف في l'antithèse هنا numéro 4 راح نلقى les arguments تاع l'antithèse وراح نلقى les exemples تاع l'antithèse هكذا. Alors toujours في le texte argumentatif عندنا la thèse الرأي، les arguments و souvent معاهم يكون l'exemple pour renforcer le point de vue. ومن بعد كملنا مع الرأي الثاني، نروحو دوكا la conclusion. La conclusion سميها la synthèse. La synthèse راح تجمع بين وشنو؟ بين les deux points de vue. معناتها الكاتب واش راح يدير في هاد la conclusion؟ يقول ما نقدروش نستغناو على الراي الاول كما ما نقدروش نستغناو على الراي الثاني، في زوج متكاملين ولا في زوج عندهم des raisons valables، عندهم des arguments يقنعوا في زوج، donc ما نقدروش نستغناو على هذا ولا على هذا. ولا bien au contraire الكاتب هنا يتدخل وهنا يمد رايه في la conclusion، يقول لك انا راني pour, je partage، راني مع الراي الاول ولا الراي الثاني، مع la première thèse ولا la deuxième thèse. هذا هو le texte dialectique, argumentatif dialectique، صح. دوكا وين راح نلقى هذا؟ Alors كي يقول لك relève le terme، قلنا نروحو الفقره الاولى هكذا. كي يقول لك relève la thèse، تستخرج من النص la thèse، تروح للفقره الثانيه en général في اول جمله. كي يقول لك relève les arguments, les arguments تجبدهم، تشوف عندك سهله les arguments. Les arguments كي يكون un texte فيه les articulateurs de classement, d'abord, ensuite, enfin, etc. سهل directement حوس عليهم، juste موراهم راح تلقى l'argument، ومن بعد مور l'argument راح تلقى l'exemple. Donc la thèse الاولى راح نلقاها في ال paragraphe الثاني، en général ال paragraphe الثاني، وموراها عندنا l'argument و l'exemple. La transition قلنا هي le pont، ما راح يطرح لك عليها سؤال. La thèse numéro 2 راح تلقاها مور la transition، راح تلقاها en général بالك يكونوا 3 4 paragraphes ومن بعد تجي هي، ولا 2 paragraphes ومن بعد تجي هي، ça dépend كل نص وكيفاش. L'essentiel راح تكون مور la thèse numéro 1. وانت ياك راح تفهم، راح تفيق باللي الراي راهو تبدل هنا. في الاول كنا pour، في الثاني كنا contre. En général كي تلف لك كامل هي في ال texte argumentatif, l'auteur soit يكون pour un point de vue ولا contre, d'accord. هذه هي، قول دائما pour ولا contre, en accord ولا en désaccord. Donc l'antithèse, c'est bon. كي يقول لك relève le point de vue de l'auteur، اعطيني le point de vue تاع الكاتب، الراي الشخصي تاع الكاتب، تروح la conclusion, d'accord، تروح la conclusion. هذه de manière générale. كي نجيو ندرسو le plaidoyer ولا réquisitoire يكون فيهم راي واحد، واش راح نلقى في ال plaidoyer ولا في ال réquisitoire؟ نلقى 1 2 و 5. Le thème, الموضوع راح نلقاه في l'introduction, نلقاه في l'introduction. ومن بعد numéro 2, la thèse numéro 1, argument plus exemple. Des fois نلقاو la thèse في l'introduction, des fois نلقاوها souvent بالك normalement, و des fois نلقاوها في ال paragraphe اللي مور l'introduction ويبدا l'auteur juste après يمد لنا في les arguments. Donc كي نحوسوا على les arguments نروح نبدا من ال deuxième paragraphe, نبدا نلقى les arguments و la thèse, ولا la thèse تكون des fois في l'introduction. Numéro 5, numéro 5, واش راح نلقى? La conclusion. La conclusion في ال plaidoyer ولا في ال réquisitoire, l'auteur يزيد يكونفيرمي لنا son point de vue كي يعطينا هذوك les arguments ديالو, هذوك الحجج ديالو, كي شغل راه يقول لنا ها راكم تشوفوا الحجج ديالي, تسمى ça veut dire راني صحيح, ما رانيش غلط في الراي ديالي. Donc يزيد يكونفيرمي le point de vue ديالو, يلخص لنا, يدير لنا تلخيص على le résumé ou plutôt le point de vue ديالو ولا les arguments ديالو. Donc هذا هو le texte argumentatif, plaidoyer, réquisitoire et dialectique. ركزوا مليح مع dialectique. نشوفوا دوكا نهضروا شويه على les arguments. نهضروا شويه على les arguments. Les arguments هما الحجج. Argument جايه من argumenter, واحد كيمد لنا حجه. Alors عندنا plusieurs types d'arguments. نذكروا ثلاثة منها يكفيو. Alors عندنا les arguments, الحجج اللي يعبر عليهم الكاتب ولا نعبروا عليهم حنايا بطريقة de manière logique, راح نكونوا فيهم logique. دوك نحكيو على la logique هذه. كاين un autre argument وين يكون l'auteur يلعب لنا على les sentiments, راح يكون affectif, راح يمد لنا des arguments affectifs تاع العاطفه, يحب يقنعني يعطيني حجه تاع العاطفه, يحب يقنعني يعطيني un argument تاع la logique, تاع la logique, تاع المنطق. ولا يعطينا des arguments d'autorité, d'autorité, les arguments تاع l'autorité. واش معناتها argument تاع l'autorité? L'autorité معناتها ما فيهاش نقاش, ما نقدروش نناقشوا فيها. دوك نحكيو عليها. Alors كي l'auteur يمد لنا un argument logique, نقول بلي il est en train de convaincre, نقول بلي il est en train de convaincre, il est en train de convaincre. كي يمد لنا des arguments affectifs, نقول il est en train de nous persuader. هما هاد زوج ce sont des synonymes, هاد les deux verbes, ce sont des synonymes مرادفات. Donc convaincre, persuader, c'est la même chose. لكن كي نجيو نتعمقوا في هاد زوج كلمات هادو, في هاد les deux verbes, convaincre نميلو la logique و persuader نميلو للقلب, l'affection, les sentiments. ركزوا معايا دوكا نعطيكم un exemple. L'auteur يقول لنا par exemple tu consommes beaucoup d'électricité, logiquement la facture d'électricité راهي تجيك غالية, راك تكونسومي بزاف d'électricité. C'est pour cela que la facture تاع l'électricité تجيك salée, تجيك غالية بزاف. هذا c'est un argument logique, باينة تستعمل بزاف d'électricité, الماء يجيك غالي, l'électricité تجيك غالية, تبدل بزاف الماء في الدار, la facture تاع الماء تجيك غالية, تخرج في وقت الشتاء, في زمان الشتاء تخرج ب tricot de peau, logiquement راك راح تمرض. D'accord? هنا l'auteur يعطي لك un exemple تاع logique باينه واضحه. Donc l'auteur عطالك un argument logique منطقي ما قنعكش. واش راح يدير؟ راح يلعب لك على les sentiments ديالك. دوكا راح يبدا يتوشي les sentiments ديالك. واش يقول لك؟ يقول لك tu gaspilles بزاف الماء ولا l'électricité ولا ton temps ولا tu gaspilles n'importe quoi ولا tu gaspilles beaucoup d'argent. مثال معناتها راك تبذر بزاف المال alors que مساكن كاين بزاف ناس ما لقاوش واش ياكلوا في وقتنا. يقيس يزعزع لك شويه قلبك خاطر كاع نحبوا الفقراء كاع نحبوا المساكن يغيظونا et cetera. Donc يلعب لك شويه هنايا على les sentiments. هنا يقدر يربح. هنا هو بدا يربح فيك بال sentiment ب l'argument تاع le sentiment هذا. Donc هنا بدا ياثر عليك لهنا. Il est en train de te persuader, d'accord? Donc يجيب لك ب la logique ويسي يقنعك تاني ب les sentiments. كيما والو تغلق راسك si tu n'es pas d'accord avec lui. واش راح يسيي يدير؟ Il va essayer de te donner un argument d'autorité ما فيهش نقاش. Un exemple, يجبد لك حديث تاع الرسول صلى الله عليه وسلم ولا يجبد لك ايه قرانيه. Donc انت واحد كي يعطيك راي ديالو يقول لك par exemple هذه حرام ولا هذه حلال يقول لك الحجه تاعي قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم par exemple. خلاص ما تقدرش تناقشه ما تقدرش تزيد تحكي معاه. قال ربي قال الرسول صلى الله عليه وسلم. خلاص ما نقدرش, je peux pas ندخل معاك في نقاش خاطر خلاص لحق une autorité. راح يقدر يكون قانون ثاني يقول لك القانون يمنع فعل هذا وهذا وهذا. خلاص عندك الله الرسول صلى الله عليه وسلم حديث القران الحديث القانون ما كاش كيفاش. عندك ثاني les vérités scientifiques. عندها داروا une étude scientifique par exemple تاع عفسه تاع مرض ولا c'est prouvé scientifiquement. ما تقدرش انت تجي تناقشو ما تروحش تناقش انت طبيب تقول له لا لا كورونا فيروس كورونا ما كاش منها politique et cetera. يقول لك يا ودي رانا سيينا ودرنا des études techniques وهاوليك واحد راهو مريض c'est prouvé ورانا نحوسو على vaccin. معناتها هنا راهي étude scientifique ما كاينه une expérience. درنا une expérience لاحظنا حاجه درنا l'expérience عليها خرجت لنا بنتيجه. النتيجه هذيك ما تتغيرش ماهيش راح تتغير, d'accord? هنا رانا في un argument d'autorité. واحد كي يكون عنده دار تجربه علميه ما نقدرش نناقشوا فيها خاطر التجربه العلميه راهي مفروغ منها ما كاش كيفاش نناقشوها. Donc هادو هما les types d'arguments d'autorité. Donc عندنا الحديث عندي الحديث القرآن. Bon, القرآن normalement بعد الحديث وعندنا ثاني القانون وعندنا الحقائق العلمية. هادو ما نقدروش نناقشوا فيهم. خلاص واحد كي يجيب لك حديث ولا يجيب لك من القرآن ولا يجيب لك من القانون ولا الحقائق العلمية غير نمشي معاه خاطر عنده الصح هكذا. Voilà, donc هادو هما les types d'arguments اللي راح ندرسوهم. مع العلم انه كي يكون par exemple dans un texte argumentatif الكاتب كي يحب يقنعنا دائما يبدا لنا ب l'argument اللي ناقص ومن بعد يختم لنا ومن بعد يبدا يطلع يختم لنا ب l'argument اللي خلاص راح يقضي عليك, c'est bon, راح يربحك في النقاش ديالو, d'accord? Donc عندك يبدا لك بحاجه moins importante بعد حاجه plus importante بعد ال fort المخير تاع l'argument نخليه لك في الاخر باش يسكتك, d'accord? باش يقنعك ماشي غير باش يسكتك باش يقنعك باش تمشي معاه. Voilà, دوكا رانا شفنا globalement شنو هو le texte argumentatif وشنو هما les types d'arguments et cetera. عرفنا les types de texte argumentatif. نشوفوا دوكا le programme اللي رايحين نمشيو فيه durant. Les jours suivants ولا les prochains jours. Donc les vidéos الجايين، اللي راهو حاب يعرف le programme، البرنامج تاع le texte argumentatif اللي راهو basé، راني مبازي على les sujets تاع الباك. ما نقدرش ندير لكم كاع le programme، كاين بزاف حاجات نديروهم اللي ما يطيحوش كاع في الباك. راني مبازي لكم على les sujets تاع الباك، معناتها الدروس اللي راح نديرها دوكا، البرنامج اللي راح نديرو دوكا تاع باك، تاع sujet تاع باك. تروح تجبد les bacs اللي جازو، تقول ايه درنا هذا، صح، c'est vrai، هذا ندار، هذا ندار، ما فيهاش نقاش. دوكا sauf الا بانت لهم حاجه واحده اخرى، بالك شافوا فيديو دوكا يقولوا هيا سكارافي نبدلوا ال programme، نخلطوا هذا كاع. Donc انا نمشي لكم على حساب ال programme تاع les sujets تاع ال bac. Alors اول حاجه راح نشوفوها، نشوفوا le lexique ولا le vocabulaire de l'argumentation. Normalement دوكا ورقه وستيلو راك تكتب في ال programme، راك ورقه وستيلو ولا ال cahier تاع français، ال cahier اللي راك دير فيه ال résumé تاع français، ورقه وستيلو وراك تكتب في ال programme باش ما نقعدوش دائما شنو هو ال programme، شنو هو ال programme. هذا هو ال programme، تبع هذا ال programme في ال texte argumentatif. عندنا les verbes d'opinion. عندي les verbes d'opinion. Donc عندنا le vocabulaire de l'argumentation، عندي les verbes d'opinion. سجل عندك. عندنا ثاني les substituts. نكملوا كاع واش عندنا les substituts lexicaux et grammaticaux. Les substituts lexicaux et grammaticaux. Donc قعدوا بزاف شويه لهنا، هذا الدرس هذا راح نطولوا فيه شويه، راح يشد لنا شويه، بالك واحد 5 ولا 6 vidéos. غنسيي نقص le maximum، نجمعهم لكم كاع في 2 ولا 3 vidéos. عندنا ثاني les valeurs des temps. Les valeurs des temps. كي يكون présent في ال texte argumentatif وش معناه؟ كي يكون conditionnel، bon، conditionnel مع ال texte historique c'est la même chose. ال présent كي يكون par exemple في ال texte argumentatif ماشي la même valeur كيما le présent تاع le texte historique. Le texte historique راهو il actualise un événement، يعاود يحكي لنا un événement. في le texte argumentatif راهي حاجه اخرى سهله، présente vérité générale، سهله بزاف، راكم قريتوها في ال CEM قريتوها. عندنا ثاني les visées communicatives. علاش l'auteur راهو يكتب في هذا le texte argumentatif؟ شنو هو l'objectif ديالو؟ عندنا ثاني le compte rendu، ولا قبل le compte rendu les rapports درناهم، les rapports logiques. Les rapports logiques، عندنا نديرو l'opposition، la concession، l'opposition et la concession. L'opposition, la concession. ونختموها واش؟ نختموها le compte rendu critique. Le compte rendu critique ولا objectif، ولا compte rendu objectif et critique. Compte rendu objectif le compte rendu objectif et critique. هكذا l'équipe. Donc هادو هما الدروس اللي رايحين نبازيو عليهم في البكالوريا، راح نخدموا عليهم ان شاء الله. Donc كاين des vidéos plus، en plus de ça نشوفوا les questions، الاسئله اللي عندها علاقه مع النص، les questions اللي طرحوهم على النص هكذا. Donc voilà، هذا هو le programme اللي راح نمشيو فيه ان شاء الله. الا تفكرت كاش عفسه importante ولا راني راح نزيدها لكم certainement، mais هذا هو ال programme اللي. نستفادوا باذن الله. ان شاء الله تكون une révision كيما لازم الحال. Bon, في le texte هنا في le tableau مانيش راح نتعمق بزاف خاطر الوقت ما يكفيناش، impossible نديرو كيما نحبوا الدرس، وثاني ما نقدروش نمدو بزاف معلومات اكثر من اللازم في les vidéos. Donc بعض الامور اللي راهي مشروحه هنا في الطابلو راح تكون معمقه ان شاء الله في الملخص ديالي راح يوجد très très prochainement ان شاء الله، fin juin يكون واجد باذن الله. راح تكون مفاجاه رائعه باذن الله. ما نهدرش اكثر من اللي لازم، نخليكم غير يخرج الكتاب ندير لكم une vidéo نشرح لكم واش فيه le résumé ولا الملخص ولا le livre تاع la révision bac 2020. Voilà, يعطيكم الصحة، السلام عليكم و à très bientôt ان شاء الله.